سورة العصر مكية. سورة العصر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر والعصر إن الإنسان إن الإنسان لفي خسر. لفي خسر. إن الإنسان لفي خسر. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. وعملوا الصالحات. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وتواصوا بالصبر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.